السلام عليكم. دايرين؟ واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحه؟ دايرين مع هذا الجو؟ واليوم الجو زوين، غندير للبحر ودير شي فسحه للطبيعه. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الفلوغ، غنخرجوا انا وبنتي حتى تغدينا عاد غنخرجوا ان شاء الله. ودينا شي حوايج ناكلوهم، شي حوايج حتى هما درناهم هنايا، وغنمشيو ان شاء الله نفوجوا، ولكن حتى نوصلوا غنقول لكم حنا فين وصلنا. دابا يلاه غادي نخرجوا من الدار، وملي غنمشيو ان شاء الله غنشاركوا معكم كلشي. الشؤون الإسلامية في بلادنا تلقت اتصالا من وزارة الحج السعودية تخبر فيها بأن السلطات السعودية ستقتصر على إتاحة مناسك الحج لهذا العام 1442 هجرية لمن هم داخل. هناك كثير من المشاكل اولا سيعلم الراغبون في اداء فريضه الحج على ان الحج هذا مجزي سوف يكون، وثانيا على ان يطمئن. دوليا يتناول قادة مجموعة السبع حالة الطوارئ المناخية في اليوم الثالث والأخير. جينا عندنا البيتزا، خدينا واحد البيتزا باش نديرو ان شاء الله كاسكروت تمايا، ودينا ماشي حويجات اخرين تما عارفين مملحات شويه هذا شويه هذا، باش ان شاء الله من بركو ندورو شويه نبركو ونديرو بوتي ونبركو شويه ونرجعو ثاني للدار. حنا دابا في جامعة الحديقة العربية، اول حنا دابا في شارع مولاي يوسف الاول ديالو، الممر ما بين مولاي يوسف والحسن الثاني. دابا غادي ندخلو الحديقة ان شاء الله، حديقة الجامعة العربية، والكمالة ديالها حديقة الياسمينة سابقا، اما دابا الاسم حتى هي ولات مكتوبة على الجامعة العربية. ان شاء الله حنا وياكم غادي نشوفوا الجديد، ونتمنوا لكم نتوما شي نزاهه بحال هذه ان شاء الله. حنا دابا وصلنا، يلا غادي نمشيو ندخلوا للباب. المهم الناس اللي غادي يسولوا هذه كاينه في كازا، جينا على اساس غنلقاوها خاويه شويه، ولكن عامره كتبان لي من هنا من برا. حنا يلا غنمشيو للباب. هادو الناس جايين، جايبين كاين اللي جايب غداه، كاين اللي جايب الكوتي ديالو جايبين وليداتهم. حنا غندخلو غتشوفوها. حنا دخلنا، صورة كبيرة تبارك الله، غير كتبان في التصوير صغيرة على اليمين وعلى اليسار وطويلة. غادي ندورو فيها بشوية بشوية، وغنوريكم البليصات اللي كاينين، وفيها بلاصه ديال الالعاب ديال الدراري الصغار اللي منهم انا حتى انا غادي نلعب فيهم بطبيعه الحال، مادام جايه غادي نلعب. كاينين تما راهم في ديك البليصه الناس اللي كيبغيو يبقاو كيديروا لونطرينمون داكشي. كاين دوك اللعيبات ديال الحديد، ما كنفهمش داكشي شنو سميتو. عاد فواحد لابارتي كاينه تماك بعيده شويه، كاينين الالعاب ديال الدراري الصغار، هما اللي قلت لكم انا غنلعب فيهم. والدخله فابور، الالعاب فابور، كلشي فابور، ما تتخلصوا حتى حاجه. هنا فين كان شحال هادي بارك ياسمينة، وكانوا سدوه من شحال هذا، كانوا سدوه عاد من بعد ملي صوبوها ولات بحال هكا، ما بقاش في هذاك البارك وداكشي اللي كان فيها شحال هادي. واخا الصهد ولكن الجو زوين. قلت لكم ماما كاين حتى التيران ديال الكره، حيت ماما فايته جات من قبل مني. شوم هذوك هما اللي قلت لكم راهما فينا هما كيبانوا تما فين كاينين دوك اللعيبات اللي قلت لكم تيترينيو فيهم الدراري. شتو اش قلت لكم في كازا راه التوين فين كيبان هو بعيد، المهم راه كيبان. وكاين تما التيران ديال الباسكيت، راه الدراري كيلعبوا فيه. تولي زوين هنا، نقي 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 بزاف، والخضوريه من ما درتو
كاينه الخضوريه، عاد كاين واحد البليصه فيها الماء، تي دابا نوريها لكم. المهم اي بليصه غادي نمشي ليها غادي نوريها لكم. حنا باقيين يلاه في الدخله، يلاه في ديك الطواله اللي تدخلوا معاها. هيا اللعيبه اللي قلت لكم فيها الماء، غادا من هنا حتى الباب، حتى الدخله ديال الجرده. هنا كاين واحد الوسيعه، ما عرفتش واش هي غيديروا فيها النافوره ولا شنو، المهم باينه غيديروا فيها نافوره حيت غارقه بزاف ودايرين فيها البليصات ديال الماء. تنكون قريبه ليها وغنوريها لكم حتى مزيان. بارك دراليك دابا كاينه هاد اللعيبه دايره بحال الكديه، بحال الجبيل صغير، بحال المهم في شكل فهاد الدروج. غنطلعوا نشوفوا فين غادي يخرجونا. من هنا غادي نوريكم واقيلا الفيو كثر، كتبان الفيو زوينه من هنايا. راه هي ديك اللي قلت لكم خصها، راه هي فينا هي، ما تبانش لكم وقيلا مزيان، ولكن راه فيها الماء حيت ملي كنت لتحت ما كانتش تتبان. وهنا راه فين كاينين الالعاب اللي غنلعب فيهم انا، غنلعب انا وماما واقيلا. هاي من الفوق حنا دابا غنهبطوا من ديك البلايصه اللي وريتكم الفوق، نمشيو نقلبوا فين نجلسوا. وما كانت قانيه شحال ديال واحد الشجيره نهار كانت جات، قلت لي كاينه شي شجيره زوينه اللي غادي نجلسوا نتضللوا تحت منها. صافي لقينا واحد الشجيره مضله صغيره، ها هي قادين الجليسه تحت منها. جلسنا في واحد البلايصه خاويه، كاينين الناس حدانا هما اللي ولادهم دايرين شويه ديال الصداع. المهم قمه السعاده قال لكم بابا. دابا حنا جلسنا كما قالت لكم بنتي، الجو هادئ وزوين، كتسمعوا داك الصوت ديال الفريخات، كنتمناها لكل واحد. زعما اش نقول لك، فسحه زوينه والطبيعه والربيع خضر نقي وكلشي زوين وما كتكلفش. يعني اللي ساكنين في الدار البيضاء غير بحال دابا المدينه راه قريبه ليهم، درب السلطان ولا بحال دابا البرنوسي وداكشي كيشدوا غير الطرام بشحال ب 8 دراهم، وتجيبوا هكا كاسكرو ديالكم وتجيبوا وليداتكم وهنايا ان شاء الله وتفرحوا بهم هنايا ويلعبوا قدامكم كتشوفوهم. يعني هاد الفسحه اللي درنا حنا كنتحسدوا عليها. والله العظيم نتحسدوا عليها، نتمناوها لكم من كل قلب ونتمناو تكونوا معانا في هاد اللحظه هادي. هاتوا المنظر زوين، الجو زوين، الدنيا عامره تبارك الله، الناس خارجين. حنا مولفين تنعكزوا واخا هكا كنبقاو ديما الدار نجبدوا الشقه ونجبدوا الروينه. ايوا يلاه زعمنا قلنا حكا نخرجوا شويه وصافي. المهم كلينا وسالينا، نسينا ما جبناش الماء، غنديروا حتى حنا داكشي ديال الناس ديال ما نعرف. غنمشيو لديك البلايصه اللي فيها الماء نغسلوا يدينا ساهله.
هيا غنغسلو هنايا. اي صافي غسلنا يدينا وسالينا. دابا غادي نمشيو للبلاصه اللي فيها الالعاب نمشيو نلعبوا شويه، نقولوا حنا جالسين كنرتاحوا. ايوا نلعبوا شويه وديك الساعه نكملوا عاوتاني شي دويره خفيفه عاد ان شاء الله نمشيو. تجري هذه اللي معلاش يقبل هما دايرين لنا مره من العصا دايرين لنا شنو هذيك لابوطه اجي هنا عاد نصور. لا بلوكا كيبان لي ما غنلعب ما والو، هادشي عامر بزاف وباش غنبقى نتسنى النوبه ما غاداش توصل لي. اصلا الناس شادين فيهم النوبه، باغا انا هادي اللي باغا نلعب فيها هادي. المهم هذه بانت لي شويه خاويه، غنطلع ليها ونضرب واحد الزلاليقه ولا جويجات ونهبط بحال. ايوا صافي سالينا تزلقنا لعبنا، شدت نوبه على الزعلوله ما جاتنيش وصافي. حنا دابا غادي نمشيو صافي سالينا العشيه ديالنا. شوف النوبه، هاد النوبه كلها بقيت شاده توصلت نوبتي وتزلقت صافي. نتمنى ان شاء الله تكونوا دوزتوا معنا وقيت زوين. وعاوتاني غنقولها لكم هاد البلاصه راه في كازا، بالنسبه للناس اللي غيسولوا كاينه في كازا حدا السونتر فيل. هذه هي اللي كانت بارك ياسمينه شحال هادي كان فيها البارك الحسن الثاني مولاي يوسف، هي اللي كانت فيها بارك ياسمينه وما بقاتش. اليوم دابا حنا كملنا معكم الفسحه ديال اليوم بالنسبه لهاد الحديقه. دابا حيت هاد الحديقه كتنقسم على جوج جويه، كاينه جهه على اليمين باش على اليسار شفنا دابا حنايا، وباقا الحديقه الاخرى على اليسار لحقاش قسموه واحد الشانطي. دابا ان شاء الله شفنا هاد الاولى، والمره المقبله ان شاء الله غنشوفوا الجهه الثانيه. انتم شفتوا تبارك الله حديقه قداش كبيره وهذا، وكنتمنى ان شاء الله تزوروها وتشوفوها لان كتطلب وقت يعني طويل وكبير. حنا واخا دابا حنا الجهه اليسريه ما كملناهاش، راه غير شفنا منها غير شي حاجه، باقيين شي بلايص اخرين باقي ما شفناهمش، غنشوفوهم في المره الجايه وعاد غندوزو لأنفاس معاها اللي قاطعها الشانطي على يدينا اليمين. حتى هي كبيره، هي ما فيهاش العاب ولكن كبيره زوينه، فيها كراسه، فيها الورد، فيها هي السريجات ديال الماء، وهذا الشيء اللي كاين. ان شاء الله نتلاقاو في الشطر الثاني ان شاء الله باش نوريكم كلشي ان شاء الله في عين الله.